Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidni ilman warzuqni fahman. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabi wa Qur'anim mubin. Rubbama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Darhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amalu fasawfa ya'lamun. Wa ma ahlakna min qaryatin illa walaha kitabum ma'lum. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yastakhirun. Wa qalu ya ayyuhalladzi nuzzila alaihi dzikru innaka lamajnun. Lau ma ta'tina bil malaikati in kunta minas sadiqin. Ma nunazzilul malaikata illa bil haqqi wa ma kanu idzam munzirin. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Walaqad arsalna min qablika fi syi'il awwalin wa ma ya'tihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Kadzalika naslukuhu fi qulubil mujrimin. La yu'minuna bihi wa qad khalat sunnatul awwalin. Walau fatahna alaihim baban minas samai fadhallu fihi ya'rujun. Laqalu innama sukkirat absaruna bal nahnu qaumun mas'urun. Walaqad ja'alna fis samai burujan wa zayyana lin-nadhirin wa hafidnaha min kulli syaitanir rajim. Illa man istaraqa as-sam'a fa'atba'ahu shihabun mubin. Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa ambatna fiha min kulli syai'in mawzun. وجعلنا لكم فيها معايشة ومن لستم له برازقين وإن من شيء إلا عندنا خزائنه
خزائنه وما ننزله إلا بقدر معلوم. وأرسلنا الرياح لواقح فأنزلنا من السماء ماء فأسقيناكموه وما أنتم له بخازنين وإنا لنحن نحيي ونميت ونحن الوارثون ولقد علمنا المستقدمين منكم ولقد علمنا المستأخرين وإن ربك هو يحشرهم إنه حكيم عليم ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون والجان خلقناه قبل من نار السموم وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين فسجد الملائكة كلهم أجمعين فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس أبى أن يكون مع الساجدين قال يا إبليس ما لك ألا تكون مع الساجدين قال لم أكن لأسجد لبشر خلقته من صلصال من حمأ مسنون قال فاخرج منها فإنك رجيم وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم قال رب بما أغويتني لأزينن لهم في الأرض ولأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين قال هذا صراط علي مستقيم إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين وإن جهنم لموعدهم أجمعين لها 7 أبواب لكل باب منهم جزء مقسوم إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمين
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا من غل إخوانا على سرر متقابلين لا يمسهم فيها نصب وما هم منها بمخرجين نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرنا قال أبشرتموني على مسني الكبر فبما تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا نجوهم أجمعين إلا امرأته Itu قدرنا buka bervitamin. Badan kita kan harus kuat. خاسرين Vitaminnya إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين فلما جاء المرسلون قال إنكم قوم منكرون قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق وإنا لصادقون فأسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد وامضوا حيث تؤمرون وقضينا ذلك الأمر أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين وجاء أهل المدينة يستبشرون قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون واتقوا الله ولا تخزون قالوا أولم ننهك عن العالمين قال هؤلاء بناتي كنتم فاعلين لعمرك إنهم في سكرتهم يعمهون فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل إن في ذلك لآيات للمتوسمين وإنها بسبيل مقيم إن في ذلك لآية للمؤمنين وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم كانوا يكسبون
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح فاصفح الصفح الجميل إن ربك هو الخلاق العليم ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين وقل إني أنا النذير المبين كما أنقذت سنين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم أتى أمر الله فلا تستعجلوه سبحانه وتعالى عما يشركون ينزل الملائكة بالروح من أمره من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله تتقون خلق السماوات والأرض بالحق تعالى يشركون خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس إن ربكم لرؤوف رحيم والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون وقال الله قصد السبيل ومنها جائر ولو شاء لهداكم أجمعين هو الذي أنزل من السماء لكم من شراب ومنه شجر فيه تسيمون ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون
وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره إن في ذلك لآية لقوم يعقلون وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه إن في ذلك لآية لقوم يذكرون وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون وعلامات وبالنجم هم يهتدون أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم والله يعلم ما تسرون وما تعلنون والذين يدعون الله من دون الله لا يخلقون شيئا وهم يخلقون أموات غير أحياء وما يشعرون أيان يبعثون إلهكم إله واحد فالذين لا يؤمنون بالآخرة قلوبهم منكرة وهم مستكبرون لا جرم أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون إنه لا يحب المستكبرين وإذا قيل لهم أنزل ربكم قالوا أساطير الأول ليحملوا أوزارهم كاملة يوم القيامة ومن أز ومن أوزار الذين يضلونهم بغير علم ألا ساء ما يزرون قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله بما كنتم تعملون فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير
ولنعم دار المتقين جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون هل ينظرون أي إلا تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله إن كانوا أنفسهم يظلمون فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون وقال الذين أشركوا لو شاء الله بدنا من دونه شيء نحن أبا ولا حرمنا من دونه شيء كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن يعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت بلى وعدا عليه حقا بلى وعدا عليه حقا ولكن أكثر الناس لا يعلمون ليبين لهم الذين يختلفون فيه ليبين لهم الذي يختلفون فيه وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين إنما قولنا لشيء إذا أردناه أن نقول له كن فيكون والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا لنبوئنهم في الدنيا حسنة ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون. Terus istirahat sampai jam 8.09.
بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم عذاب من حيث لا يشعرون أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرؤوف رحيم أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض دابة من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين إنما هو إله واحد فإياي فارهبون وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون ثم إذا كشف الضر عنكم إذا فريق منكم بربهم يشركون ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون ويجعلون لما يعلمون نصيبا مما رزقناهم تالله لتسألن عما كنتم تفترون ويجعلون لله بنات سبحانه ولهم ما يشتهون وإذا بشر أحدهم بالأنثى ظل وجهه مسودا وهو كظيم يتوارى من القوم من سوء ما بشر به أيمسكه على هون أم يدسه في التراب ألا ساء ما يحكمون للذين لا يؤمنون بالآخرة مثل السوء ولله المثل الأعلى وهو العزيز الحكيم ولو يؤاخذ الله الناس بظلمهم ما ترك عليها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى
فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون ويجعلون لله ما يكرهون وتصف ألسنتهم الكذب أن لهم الحسنى لا جرم أن لهم النار وأنهم مفرطون تالله لقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فزين لهم الشيطان أعمالهم فهو وليهم اليوم ولهم عذاب أليم وما أرسلنا عليك الكتاب إلا لتبين لهم الذي اختلفوا فيه وهدى ورحمة لقوم يؤمنون والله أنزل من السماء ماء فأحيا به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآية لقوم يسمعون وإن لكم في الأنعام لعبرة نسقيكم مما في بطونه من بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين ومن ثمرات النخيل والأعناب تتخذون منه سكرا ورزقا حسنا إن في ذلك لآية لقوم يعقلون وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون والله خلقكم ثم يتوفاكم ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم بعد علم شيئا إن الله عليم قدير والله فضل بعضكم على بعض في الرزق فما فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء أفبنعمة الله يجحدون والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون ويعبدون من دون الله ما لا يملك لهم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون فلا تضربوا لله الأمثال إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون
وضرب الله مثلا الرجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأتي بخير. هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب. إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون. ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم ومن أو ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. والله جعل لكم مما خلق ظلالا وجعل لكم من الجبال أكنانا وجعل لكم سرابيل تقيق تقيكم الحر وسرابيل تقيكم بأسكم كذلك يتم نعمته عليكم لعلكم تسلمون. فإن تولوا فإنما عليك البلاغ المبين. يعرفون نعمة الله ثم ينكرونها وأكثرهم الكافرون. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. وإذا رأى الذين ظلموا العذاب فلا يخفف عنهم ولا هم ينظرون. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. وألقوا إلى الله يومئذ السلم وضل عنهم ما كانوا يفترون. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله زدناهم عذابا فوق العذاب بما كانوا يفسدون. ويوم نبعث في كل أمة شهيدا عليهم من أنفسهم وجئنا بك شهيدا على هؤلاء ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء وهدى ورحمة وبشرى للمسلمين. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء
والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون إنما سلطانه إنما سلطانه على الذين يتولونه والذين هم به مشركون وإذا بدلنا آية مكان آية والله أعلم بما ينزل قالوا إنما أنت مفتر بل أكثرهم لا يعلمون قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى للمسلمين ولقد نعلم أنهم يقولون إنما يعلمه بشر لسان الذي يلحدون إليه أعجمي وهذا لسان عربي مبين إن الذين لا يؤمنون بآيات الله لا يهديهم الله ولهم عذاب أليم
إنما يفتري الكذب الذين لا يؤمنون بآيات الله وأولئك هم الكاذبون ما كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن ما شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. ذلك بأنه مستحب الحياة الدنيا على الآخرة وأن الله لا يهدي القوم الكافرين. أولئك الذين طبع الله على قلوبهم وسمعهم وأبصارهم وأولئك هم الغافلون. لا جرم أنهم في الآخرة هم الخاسرون. ثم إن ربك للذين هاجروا من بعد ما فتنوا ثم جاهدوا وصبروا إن ربك من بعدها لغفور رحيم. يوم تأتي كل نفس تجادل عن نفسها وتوفى كل نفس ما عملت وهم لا يظلمون. وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون. إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم كذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب. إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. متاع قليل ولهم عذاب أليم. وعلى الذين هادوا حرمنا ما قصصنا عليك من قبل وما ظلمناهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم إن ربك للذين عملوا السوء
بجهالة ثم تابوا من بعد ذلك وأصلحوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم إن إبراهيم كان أمة قانتا لله قانتا لله حنيفا ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم وآتيناه في الدنيا حسنة وإنه في الآخرة لمن الصالحين ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين وإن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولئن صبرتم لهو خير للصابرين واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون صدق الله العظيم اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منهم ما نسينا وعلمنا منهم ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين الحمد لله رب العالمين آمين في كل نعمة صالحة بركة رسول الله صلى الله عليه وسلم شمل لهم الفاتحة Alhamdulillahirrahmanirrahim ya. Sudah baca juz 14. Nah, banyak menjelaskan pelajaran metiah bisa kita ambil. Antaranya pentingnya tauhid, mengesahkan Allah dalam segala hal. Ya. Karena tauhid ini banyak manfaatnya. Apa? Menyelamatkan kita dari kesyirikan, kekufuran ya. Uh, Kemudian juga meningkatkan keimanan dan kesadaran akan Allah dan juga memberikan arah dan tujuan hidup yang jelas ya. Juga menghindarkan diri dari sifat sombong dan takut pada selain Allah. Kita hanya boleh takut pada Allah. Mengucap apa? La ilaha illallah, la ilaha illallah, zikirnya kedudukan selain Allah. Nah, nanti di akhir itu ya, di akhir kehidupan kita ya, wafat sebelum kematian itu ditalkin itu menyebut uh, syahadat lagi. Asyhadu alla ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Itu mengucap itu tidak mudah seperti sekarang kita mengucapkannya. Tapi nanti yang mengucapkannya itu adalah tergantung amal perbuatan kita. Jika semasa hidup itu kita baik, ya insya Allah Allah mudahkan. Nah, tapi ketika uh, tidak Allah tidak ridho pada kehidupan kita di dunia ini, maka nanti menyebutkannya itu sangat sulit sekali. Ya, jadi kita syahadat itu harus selalu ditancapkan di hati kita. Uh,
asyhadu aku bersaksi bahwa tiada Tuhan selain Allah dan aku bersaksi bahwa Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Itu harus diaplikasikan kepada diri kita dan diamalkan penuh keyakinan dalam hati ini ya, sepenuh hati. Nah, itu. Jadi nggak semua orang itu mudah sekali melafalkan talqin syahadat. Itu dipengaruhi oleh amal ya, amal kita. Kemudian juga menjelaskan ya banyak tentang mm, Bani Israel. Nah, di sini Bani Israel itu apakah sama dengan Israel ya? Kalau Bani Israel itu yang digunakan Al-Quran yang sering kita baca Bani Israel, nah itu merujuk kepada keturunannya Nabi Yakub atau Jacob ya kalau misalnya di Indonesia gitu. Nah, kemudian Bani Israel ini ya mencakup keturunan Nabi Yakub. Nah, jadi memiliki 12 suku ya Nabi Yakub ini sesuai dengan anak-anaknya Yakub. Sebelum terakhir itu Yusuf dan paling terakhir itu Benyamin. Ya. Nah, kemudian kalau Israel itu istilah yang digunakan negara modern ya yang didirikan pada tahun 1948 negara Israel. Nah, yang dibentuk oleh PBB atau Yahudi bangsa Yahudi yang di wilayah Palestina itu. Jadi perbedaannya apa? Kalau Bani Israel itu dari dulu gitu ya, dia itu udah lebih tua, istilah yang lebih tua Bani Israel. Nah, sedangkan kalau Israel itu baru dari tahun 1948. Apakah eh, apa Bani Israel ini jahat gitu ya? Nah, seperti di Al-Quran suka membangkang apa? Nah, karena apa? Dia itu kalau Bani Israel dia itu memiliki sejarah membunuh para nabi-nabi Allah seperti Nabi Zakaria, Yahya. Nah, kemudian juga seringkali Bani Israel ini jatuh dalam kekufuran. Jadi Bani Israel ini kaumnya Nabi Musa, ya, kaumnya Nabi Musa. Dulu sampai membuat patung anak sapi yang dijadikan Tuhan ya, ketika Nabi Musa naik ke Bukit Sinai. Nah, kemudian juga Bani Israel ini menolak Nabi terakhir itu dari bangsa Arab, maunya dari bangsa Bani Israel, ya, yaitu Nabi Muhammad. Dia nggak mau mengakui Nabi Muhammad. Nah, sebenarnya ciri-cirinya ada dalam kitab mereka Taurat ya. Nah, tapi perlu diingat Bani Israel ini juga punya nabi-nabi yang agung. Nabi Musa, Nabi Daud, Nabi Sulaiman itu dari Bani Israel. Kemudian nggak semua Bani Israel jahat, ada sih yang beriman gitu ya, yang jadi pengikutnya Nabi, tapi bisa dihitung lah. Kemudian juga tapi Allah tetap memberikan kesempatan untuk bertaubat pada mereka ya. Di antaranya itu yang beriman ya dari Bani Israel, Maryam, anak ibunya Nabi Isa, itu merupakan salah satu wanita terbaik dari Bani Israel. Kemudian Asif bin Bakriyah ya, pengikutnya Nabi Sulaiman. Itu juga dari Bani Israel. Asif ini yang ketika dia bisa memindahkan singgasananya Ratu Balkis ya dari istana Ratu Balkis ke istananya Nabi Sulaiman dalam sekejap mata. Hmm, Gitu. Kemudian ada Uzair ya. Kemudian Nabi Yusuf. Nah, itu semua keturunannya saudara-saudaranya dari Bani Israel ya, keturunan Nabi Yakub. Nah, kemudian juga eh, tadi dijelaskan tentang kematian, bahwasanya kematian itu pasti akan datang ya. Nah, kita tidak bisa mendahului atau meminta untuk diakhirkan. Enggak dari absen, enggak dari umur, enggak dilihat dari warna kulit, pokoknya enggak pandang bulu. Kalau udah ajalnya datang, ya udah, wassalam ya. Nah, maka tiap kata Allah ya dalam uh, surah Al-A'raf itu setiap umat itu ada ajalnya. Maka telah datang ajal mereka nggak bisa diundur atau nggak bisa barang sesaat pun tidak bisa pula dimajukan. Sungguhnya Allah Maha mengetahui. Tapi kadang kalau orang baik itu dia tahu gitu tanda-tanda kematian dirinya ya. Oh, 40 hari menjelang kematian misalnya sudah mungkin ditampakkan amal baik atau amal buruk.
Kalau misalnya orang yang amal baiknya itu banyak, ya, dia itu sebelum kematian itu ditampakkan balasannya segala kebaikan yang dia lakukan di dunia ini. Makanya ketika wafat dalam keadaan senyum, ya, ikhlas, Allah ridho kepadanya dan dia ridho kepada Allah. Nah, sedangkan kalau orang yang enggak baik, ketakutan, ya, ketakutan dia. Hmm. Sampai sakit sakaratul maut itu nggak bisa dibayangkan ya sakitnya. Nah, kemudian juga itu kematian itu adalah perpindahan alam, ya, perpindahan alam. Sebenarnya kematian itu awal barunya dimulai kehidupan lain, ya. Itu uh, masih banyak stasiun-stasiun lain nanti di akhirat yang akan kita lalui. Maka kita harus mempersiapkannya. Kemudian juga dijelaskan tadi ya tentang neraka. Nah, ada 7 pintu. Jadi yang paling atas itu adalah neraka jahanam. Siapa? Yaitu bagi umat Nabi Muhammad yang munafik. Ya, semoga kita dijauhkan dari sifat-sifat munafik, ya, beriman tapi melakukan dosa besar. Nah, kemudian yang kedua itu dari neraka Jahim, ya, diperuntukkan bagi yang gak beriman dan melakukan kejahatan. Kemudian yang ketiga ada negara neraka Sakor, bagi orang yang gak sholat dan gak puasa. Kemudian Lazo, ya, pintu neraka keempat, bagi yang suka mengumpulkan harta tapi pelit, nggak mau dia bagi keluarganya, lingkungannya, nggak pernah mau sedekah. Kemudian hutomah, ya, yang kelima ada hutomah itu untuk yang suka menggunjing, memfitnah, gibah, gosip, gitu ya. Ah, julid gitu, misalnya di sekarang kan udah gampang ya di HP juga kita bisa fitnah gampang. Nah, itu harus dihindari. Kemudian neraka yang keenam ada neraka sa'ir, ya. Ah, kemudian yang ketujuh terakhir itu yang paling bawah diperuntukkan bagi orang-orang yang paling jahat dan tidak ada harapan untuk dia. Dia bodoh, nggak mau belajar, apa hatinya sudah sangat tertutup. Nah, ya. Dan akhirnya bebas melakukan segala kemaksiatan dosa, tanpa ada rasa takut sedikit pun kepada Allah. Nanti ya. Nah, semoga apa yang kita baca pada hari ini bermanfaat. Kita cukupkan dengan baca doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika. Nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Mau foto boleh, silakan. Oke, 1, 2, 3. Oke. Makasih Kak Putri. Sampai Assalamualaikum. ketemu lagi besok. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Ya.